سلام. اليوم في لو شابيتر دي روسيت سامبليفيكاس بغيت نقترح عليكم لا روسيت ديال التيراميسو. بطبيعه الحال كلشي كيعرف بانه سي ان كلاسيك ايطاليان، ومن جهه اخرى يعني كاينين بزاف ديال لي فيرسيون ابروبو في هاد لا روسيت. انا اليوم اختاريت لكم واحد لا روسيت اللي هي سهله بزاف، ولكن هذا ما كيعنيش انه كاين فيها دي ماتيس اللي خصنا ناخذوهم بعين الاعتبار. ما نطولش عليكم بزاف، نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. تشاو. اوكي، بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو في طريقه التحضير ديال التيراميسو ديالنا، كما كتشوفوا عندي هنايا البيض، فخوماج كريمو ستيل ماسكاربون. في هذه الحاله هذه سي ارتيزانال يعني مصوب في الدار. يمكن لكم ديروا لا ميم شوز، يسوفي باش ترجعوا الفيديو ديال فخوماج تارتيني اللي فيه الداير وتحافظوا يعني بريسك على لا روسيت كامله. يسوفي باش تحيدوا الملحه لانه الفخوماج ماسكاربون ما كتكونش فيه الملحه، وسي لازم ديروه بالحليب يعني يكون كامل الدسم 100% اونتي، سينو تو سامبلومون تشريوه في لا سيرفاس وصافي. السكر عندي هنايا كافي انستونتاني، في هذه الحاله غادي ندير نيسكافي، لا كريم فريش 35% ديال لا ماتيغ غاز، والكاكاو. بالنسبه لي بارفان يعني تقدروا تستعملوا جميع لي بارفان اللي متوفره عندكم، و سا ريفيان فو ميم يعني سا سو شوا. تقدروا تستعملوا اكستري دو فاني، ولا يعني تحكوا شي حامضه، ولا ديروا القرفه، حيت نورمالمون كما كنعرفوا في التيراميسو كتكون مسالا ولا اماريتو، وهادو سو سون دي ليكور. بالنسبه لي انايا غادي ندير لا توش لوكال، يعني غادي ندير واحد الميلونج ما بين، غادي نلعب ما بين الفاني والمزار. اوكي، دابا ندوزو للمقادير اكزاكت. بالنسبه للبيض غادي نستعمل الصفر بوحدو، يعني 4 ديال الصفر. لو فروماج كريمو و تارتيني كما كنقولوا، ربعه 250 غرام. السكر 100 غرام. بالنسبه لا كريم فريش 200 مليلتر ولا 200 غرام. بالنسبه للكاكاو غادي نستعملو يعني واحد الملعقه ولا معلقه ونص، سا سي بوغ لو سوبودراج من الفوق. ولو كافي تاوا ما كايناش شي كونتيتي اكزاكت، يعني محتاجين نامبيبيو البسكوي ديالنا، غادي نديرو يعني القهوه سوفيزامون صافي هادشي اللي كاين. والبارفان سي لا ميم شوز، سا سي شوا. اوكي، بعد ما تعرفنا على المقادير ندوزو لطريقه التحضير. وبعد ما تعرفنا على المقادير ندوزو لطريقه التحضير. اوكي، اول حاجه غادي نبداو بها هي لازم نطيبوا السكر ديالنا اون سيرو. كما كنشوفوا قد السكر ديالي درتو في كاسرونه صغيره وزدت عليه شويه ديال الماء. اكزاكتومون كنهضروا هنا يعني 30% ديال البو توتال ديال السكر، يعني 100 غرام د السكر زدت عليها بريسك واحد 30 غرام ديال الماء. صافي غادي نديماروها ديريكت فوق العافيه. هنا خصنا نطيبوا السكر ديالنا باش من بعد نباستوريزيو البيض ديالنا. شويه العافيه. ايمان غادي نحطيه باش نزرب هذاك لو بروسيد ديال لا كويسون. نديرو شويه ديال الفابور. صافي اي اون اتوندون غادي نسيباريو، كما كنقولوا غادي نسيباريو لي بلون دي جون باش يطومبيراو واحد شويش. وبطبيعة الحال لا روسيت كلاسيك يعني ما كيكونش فيها لا كريم فريش، كيكون غير البيض. كنسيباريو لي جون ولي بلون وكنمونطيو سيباريمون، يعني الصفر والابيض كنديرو السكر هنا والسكر هنا وكنمونطيهم، كنزيدو الماسكاربون في هاد لابارتي هادي وكن يعني كنميلونجيو لي دو زاباغي على فوا. فهاد لا روسيت هادي سي ان بو ديفيرون، زدنا فيها لا كريم فريش، حيت التيراميسو بحالو بحال بزاف ديال لي روسيت اللي هما تراديسيونيل اللي مع الوقت بداو كيدخلوا فيهم دي زانغريديون جداد، حيت
يعني استيتيكمون سي بلو فاسيل، وحتى بالنسبه يعني دون مانيير كولينير بداو شي حاجات اللي بحال مثلا البيض، حيت هاد البيض هذا ما غادي يطيب ما والو كما كنشوفو، يعني ضروري انه يتباستوريزا. داكشي باش ولا نقدروا نديرو هاد لا ميثود هادي، يعني نطيبو السكر توتال ديال السكر اللي غيكون في لاوسيت، ونمونطيو به البيض ولي بلون نطلعوهم اون نيج، ونديرو لا بروسيدور ديال الماسكاربون مع لي جون، ويكون عندنا البيض باستوريزي. يعني هنايا اشنو درنا؟ قلتنا غير لا كونتيتي ديال البلون، عوضناها بسميتو بلا كريم فريش، سي تو. بطبيعة الحال هادي سي اون غوسيت بارمي دوطخ، دونك كاين بزاف ديال لي غوسيت ديال الماسكار ديال التيراميسو يمكن لكم تقلبوا عليها، ولكن كتبان لي انا هادي يعني سي بوكو بلي براتيك، سي تو. صافي دابا يا سون اتوندر غادي نطيبوا السيرو ديالنا، وصافي لا ديناميك راكم عرفتوها، لانه السكر باش تنباستوريزيو به شي نطلعو مثلا به لي بلون او مورانغ ولا شي حاجه بحال هكا، فبطبيعة الحال كنطلعوه ل 118 120 وكنطربو به البيض وكنخليوه حتى تيبرد كومبليتمون. بالنسبه لي جون سي لا ميم شوز، سي تو. يعني اون غروسو مودو كنديرو هاد لا ميثود هادي حيت افون كتخلطي بالسكر وصافي. دابا يا ما يمكنلكش دير هاد القضيه هادي، لانه يعني لو سيرفيس ديجين ما بقاش ما كنقولهاش انا، كتقولها المنظمه العالميه للصحه. يعني البيض تجنبوا ما امكن الحاجات اللي فيهم البيض يكون خضر، سي تو. يسفي يكون لازم يتباستوريزا، سي تو. ايوا صافي دابا هي غادي نتسنى على السكر ديالها حتى يوصل 118 119، وغادي نطفي عليه وغادي نمونطي به لي جون دوف ديالي. اوكي كيما كنشوفو صافي السافايون ديالي هو طلع مزيان، لو ريغون هو النيفو تاعو شفتو كيفاش داير، واللي كيهمني بزاف هو انه البيض صافي ديجا باستوريزي. صافي غادي نتسنى بريسك 10 سكوند كوم سا، ما ندير والو، ومن بعد غادي نطلع الباتور ديالي ماكسيموم واحد 10 ديال الثواني اخرين، سكون ابل لو تيرم كولينير سيري لي زو، في هاد الحاله هادي لي جون، سي تو. صافي سي بون. صافي لي بلون باردون لي جون ديالي صافي مونطي مزيان، يعني سون اتوندر غادي نزيد عليهم الماسكاربون. بطبيعة الحال الماسكاربون كما كتشوفوا لا تيكستور ديالو كريمه بزاف، يعني قاصح شويه، ما فيها باس تخدموا فيه واحد شويش، يعني باش تغامروا ليه واحد شويش. Et après نزيدوه في صافي كنشوفو بانه لا تيكستور ديالو كريموز، صافي بدات كتطلع. وغادي نزيدو هادي هي الوقيته بيان سور فاش غادي ندير البارفان ديالي تا هو. كيف ما قلت في الاول جينيرالمون في
عارفه سميتو في لو تيراميسو كيكون لو مساله ولا يعني اماريتو اللي هو ليكور ديال اللوز. ندير ان بتي توش تو حيت اللي كيهمني انايا في الحقيقه هو هاد لو مارياج ديال البزار في هاد لا روسيت هادي. بالنسبه لي انا كيبان ليا بانه غادي يعطي واحد الريزولتا مزيانه صافي. وفي الاول كنبقاو غاديين بشويش صافي وغادي نميلونجيو كلشي. صافي غادي نبدا كنخلط حتى يتانتيغرا كلشي باش ما يبقاوش لي هاد لي غريمو هادو. غادي نريزيرفيه في لو فري وندوزو للمرحله ديالو. اوكي المرحله اللي غادي تجي دابا هي المونتاج ديال لا كريم فريش. من طبيعه الحال لا كريم ولي فوي وهاد البول هذا دو بريفيرونس يكونوا بريسك واحد ساعتين في الثلاجه قبل مينيموم. صافي غندير لا كريم تاعتي نديرها بارده هي كما قلت ان مينيموم ديال ساعتين في الثلاجه. ولي فوي حتى هما كما كتشوفوا راه تيبانوا بانه راه كانوا في الثلاجه باردين. صافي غادي نبلاصي الماس ديالي اي جو ديمار. غنمشيو للفيتاس اللي هي هابطه حتى تيبان لينا بريسك بدات كطلع لا كريم وكنطلعو شويه لا فيتاس سي تو. صافي لا كريم ديال تاعي طلعه مزيان. غرقليت هاد لي بوغ هادي وزدتهم للسونطر باش ما تنشفش ليا لا كريم تاعتي. غادي ندخلها للثلاجه واحد 5 مينوت بين ما تغوبوزا ومن بعد ندوزو للمونطاج سي تو. تشاو. اوكي كما كتشوفوا لا كريم ديالتي تغوبوزات واحد شويش وعقدات واحد شويه بطبيعه الحال. والسافايون ديالي بلوس لو فروماج لا كريم تاعتي هي شفتوها عقدت هي مزيان. ودابا هي سون اتونط غادي نزيدو لي دو زاباري غادي نجمعهم بجوجهم. فوالا نجمعهم بهاد الطريقه هادي. لي بول كما كنعرف لك بطبيعه الحال نقدروا نمشيو غير بشويه باش ما يطيحش لينا لا كريم ديالنا. صافي سايي سي بون. غادي نعاود نرجع للثلاجه بين ما تغوبوزا واحد شويش و طوندو غادي نبدا المونتاج ديال التيراميسو في لا توتاليتي ديالتو. كلشي عندي واجد كما كنشوفوا. الكافي تاعي بارد سورتو لي بيسكوي على كويير تاعهم واجدين ولو مول. انا في هذه الحاله هذه غادي نستعمل لو مول اللي هو كيتا المونطا. وبيان سور يمكن لكم تستعملوا لو مول ديال ديما اللي هو كلاسيك سا سي او شوا. اوكي صافي غادي ندوز لي بيسكوي ديالي في القهوه
مزيان يكونوا شاربين، ولكن ما نشربوهمش بزاف لانه دغيا كيشربوا. وغادي نبدا كنبلاصي بهاد الطريقه هادي. هما راه تيكونوا ناشفين، ولكن ماشي شي مشكل كبير، لانه فاش غادي ندريسي فوق منه لا كريم، فاش غادي يتغوبو هذاك لو طون ديال لو غوبو، فغادي يزيد لا كريم تشربو. سيرتو هذيك لاكوش ديال التحت ماشي بالضروره تكون مشربه بزاف. فوالا، يعني ما كاينش شي ميستير كتير. وبالنسبه لهاد لي بيسكوي على كبير، يعني واحد غادي نخص واحد لو شابيتر باش نشوفو كيفاش كيتصاوبوا الطاومه الا ما بغيناش نشريوهم. سي فاسيل، يعني ما غاديش ندخلو دابا في لي ديتاي. اون غروسو مودو يعني الا بغيتو تشريوهم سي بوكو بلي فاسيل كما كنقولو. نديرو لهم ان شابيتر ديالهم ونشوفو حتى هما الطريقه ديالهم ارتيزانال كيفاش نصاوبوهم في الدار. سي ايكونوميك سي فاسيل، ماشي شي حاجه. بطبيعه الحال هاد لاسبي بارفي ديالهم حيت كندريسيوهم في سميتو في لا مانغا باستيليرا، سكون ابل لا مانغا باستيليرا اللي هي لا بوش هادوي. صافي وكنبدا اذا بانت ليا شي بيسكوي اللي هو طالع في شي بلاصه كنهرسوه، ماشي مشكل. بالطريقه هادي صافي غادي نبقى هكا. حتى تنكوفري لا سيرفاس ديالي كامله. غادي ندير لاكوش الاولى ديال لا كريم، وغادي نعاود نزيد ندير اون كوش ديال لي بيسكوي تاعي، وغادي نفيني بلا كريم. ابخي في الفينيسيون فينال غادي نسوبودري على الكاكاو ديالي، سي تو. صافي غادي نبقى هكا حتى نسالي لاكوش ديالتي. هانتوما كما كتشوفوا راه ماشي مشكل الا تبقاو مهرسين وكتصاوبوها بصبعكم، ماشي مشكل، لانه في الاخر فاش كتغوبوزي لينا لاباغي ديالنا تيراميسو كتعطينا واحد لاسبي ايكاليزي، سي تو. صافي دابا غادي نبقى انا هكا. بريسك فينال بالنسبه لي انا هو هذا. بطبيعه الحال دابا هي ما كيعنيش شي حاجه كثيره، ولكن من بعد واحد 6 ولا 7 سوايع في الثلاجه على ما لا كريم تشد في راسها مزيان مع لونسومبل ديال لي بيسكوي وصافي. وفي هذيك الوقيته غادي نشوفوا النتيجه النهائيه. اوكي، الريزولتا فينال بالنسبه لي انا هو هذا. كما كنشوفوا التيراميسو ديالي راه خدا لا تيكستور اكزاكت بالنسبه ليا. ليجي افيكاس. كنتمنى من لا روسيت تكون عجبتكم وجربوها. على بروشين روسيت. تشاو. كنتمنى بانه لا روزيت اليوم تكون عجبتكم وجربوها. كما العاده لتحت كتبوا لي دي كومونتير واستفسارات اللي عندكم. هي لا بروشين روسيت. سلام سلام. تشاو.